ان امي بتكون سند لي بعد وفاة ابوي، بس للاسف انه بعد العده على طول قررت امي تشيل اغراضي وتسوي لي كيربي فوق السطح اعيش فيه بروحي. تقول مريم الغرفه كانت شنها سجن، وبيوم من الايام وتحديدا الساعه 3 الفجر طق عليها الباب ناصر اخوها، واول ما دش ناصر اخوها بدا يقرب منها ويحاول يسوي شيء. هني فهمت مريم اللي كان عمرها 12 سنه ان ناصر نيته وسخه، فعلى طول دزت الباب وراحت قالت حق امها اللي صار، وامها نفس ما توقعتها وقالت لها لا تتبلين على اخوك انا مطرشتها يطمن عليه. وبالليله اللي بعدها يا لها اخوها وبيده صينيه فيها اكل وقال لها لا تخافين انا جاي بعتذر لك، وبعدها تاكلين وتنزلين تسهرين ويانا. واول ما شربت العصير مريم حست بدوخه وقعدت تقول حق ناصر اخوها ناصر راسي قاعد يفتر بسرعه روح ناد لي امي، بس اساسا ناصر كان جاي عشان هاللحظه، وقال لها انا بسوي اللي بسويه واذا تكلمتي راح تكوني فضيحه هني. تقول مريم ما ادري شنو صار فجاه قمت لقيت نفسي من سدحه بدون ملابس، واول شيء فكرت فيه عذريتي ورحت اتاكد على طول، والحمد لله طلع ما